بو تنكري الحيد من هاد البرتانة وتنكري ما بغيتش والو. الله يرحمني من الوالدين يشوفو من حالي يشوف من جهة الله وجهة الدراري. ما بغيت والو، انا بغيت نكري ونسكن ولادي صافي، هادشي اللي بغيت. انا كنت ساكنه انا وراجلي، ما خاصني مع تا خير، خدام بخير وعلى خير، ولدت مع ثلاثه جبنيت تا وليد. جا هاد الربع شهور الاخر ما فهمتش، حتى هز حوايجو زاد ما قال لي لا الله يعاون ولا لا غادي الخدمه ولا ما عرفتش فين حتى فين زيد، ما عرفتوش فين زيد. خلى لي ثلاثه بعونقي ولا ما قداش عليهم. في الزنقه جا واحد من المحسنين هما اللي هزوني، تلمت في الجرده ديال الحسني واحد المحسن هو اللي جا خلص عليا واحد شهرين. صافي الشهر الثالث ما لقيتش باش نخلصو، صافي ولا نخرج عاوتاني مول الدار، ما قدش يصبر عليا. دابا انا دابا صيمانه باش خرج البلاصه بحال الحسني، جردة ديال تافوك شي مكره يجي يوقفوا عليا، والناس وانا خايفه اللي يجي شي واحد يدي لي اولادي ولا يذبحهم ولا يذبحني. انا بنيتي تباني، انا ما عنديش عائله، والدي ما كاينش الله يرحمه. انا اللي خدامين هنا وهاد السيده اللي حدايا انا اللي تيعطوني لك انا شي مانطا ولا العشاء ولا طيبوا شي عشاء، حيت اساسين هنايا ما عنديش الله ما عندي. بغيت شي واحد اللي يعاوني على وليداتي، بغيت نكري ما بغيت والو، بغيت نكري نسكن اولادي، ما بغيتش نبقى في الزنقه. مازال خراج عنده دابا شي قولي شي 9 سنين ودخلوا عاودنا ما لقيناش بلوز وخرجوا. لا عندها عامين اللي عاوني، بغيت نكري الحيد من هاد البرتانة، بغيت نكري ما بغيت والو. الله يرحمني من الوالدين يشوفوا من حالي يشوفوا من جهة الله وجهة الدراري. ما بغيت والو، انا بغيت نكري ونسكن ولادي صافي، هادشي اللي بغيت. نخمم ليهم بغيتهم فين يسكنوا، ما يبقاوش في البرد. تيقول يا ماما امتى غدخلي كل مره وشنو كاع، لا ما خليتهمش شديهم عند شي صاحبتي ولا كاين شحال جهد الصحابات غيهزوا لك ولادك، شحال جهد الصحابات غيهز. ما كاينش على من تحطي الراس من غير الله سبحانه وتعالى.